إجا العيد وما جهزنا حالنا. ما تخافي يا منى، رح نروح على مكان واحد في كل شيء بنحتاجه لتجهيزات العيد. بالأول رح أخذ لي كاسة coffee من جرانديوس كافيه، بعدين رح نروح على جرانديوس bakery، رح نحتاج خبز وكيك لنجهز حلويات العيد، وكمان عندهم جهة فيها البقلاوة والحلويات العربية. يجينا The Farm Shop لنجهز خضرة وفواكه ونحطها للضيافة. جهة ال candy هي المفضلة عندي. تعالي شوفي يا منى، عندهم جهة كلها عسل طبيعي من جرانديوس، وكمان جهة الأجبان، وأكيد هنجيب لحمة من The British Butcher لغدا العيد، وعندهم جهة ال seafood، هنجيب مكسرات وأكيد ورود لنزين سفرة العيد. جعنا كتير فقررنا نجيب بيتزا fresh وبيعملوها قدامكم، كمان اجى عبالنا نجرب المشاوي من عندهم، وبعدين تحلينا بالوافلز والكريب كمان بيعملوها قدامكم. ومنى اجى عبالها سوشي فجبنا سوشي لنجربه من عندهم، واخر شي جبنا عصير من جهة الكوكتيلز. ولانه اشترينا اغراض اكثر من 50 درهم طلع لنا 10% cash back من جرانديوز.